ما عباد الله، انا درك نضل انا نخدم. بدلت لهم tuyau كي اللي سكنت هنا، بدلت لهم tuyau، ودرك من يسيح الماء الاخر اللي من هنا نحيتو تاع les toilettes، تاع الماء. كانوا يخروا على بعضهم بعض، نحيت لهم tuyau باه يخلصني، ما خلصنيش، قال لي انا ما عنديش tuyau، زعما معلم. بعد كنا نمشي نلقاها معبية ماء. هاد الدار هادي، l'appartement هادي سكنوا فيها على الأقل 4 من الناس قبلي، بالك أنا هو ال cinquième. هذه هي. هذا ال tuyau هذا بدلتو أنا، خلصت المرأة اللي كانت تحتي، لخاطر كان الزوبية تخرج عندها تاع هذا اللي ساكن فوق باه يخلصني، ما خلصنيش. قال لي انا ما عنديش tuyau، هو هذا ال tuyau هذا اللي منا لهن هذا تاعي انا، هو ما عندوش tuyau، اسمه هو الخرا تاعو ما عرف منين يروح. ها كاين هنا 4 تحتاني خلاص ما بغاش يدخل. دخلت المرأة اللي خلصت pourcentage تاعها ما باش 30% تاعها، والباقي انا اللي خلصتها. هذا معلم دخل عندي نهار اللي شريت appartement هذه، يطلبني في حوايج يقول لي نديهم للجامع، هو يديهم يبيع فيهم، ومن بعد بداو يوصيوني عليه. معلم يا عباد الله، ناقص تربية، ناقص أخلاق. هذا ال tuyau قداش قبلهم واحد على الأقل واحد 350 واحد، هو غير بيخلص 350 ما خلصهاش، عنده 25 سنة لقيتهم plaqué بال calcaire، ما بغاش يبدل ولا يخلص ولا زعما معلمين عندهم السيارات وعندهم، بصح هذا يخرع على هذا ويهضروا عليا انا، يوصيو عليا ولادهم، انا هو الشيطان، انا هو ابليس. ما يحشموش، طمع. هذا كلنا ضلنا لازم نبيع انا ثاني ونهرب. وين نهرب؟ وين؟ لازم هما اللي يهربوا المرة هذه، مش انا اللي نهرب. كرفة ها من يسيح من عنده، تحتمت عليا نحي هاد ال décoration هادي باه نعرف منين. من هنا هذا كل لبسه. يا عباد الله، بالكليب نحيتوها، كليبة. هذا معلم يا عباد الله، عنده السيارة وعنده الولاد يربي فيهم ويقري في التلاميذ. قال لي ما عنديش tuyau في طواليت تاعو. هذه وحدة، هذه هذه ال deuxième، هذه الفوق هنا عنده ça dépend، عنده باه يخدم دارو مليح ويهني جيرانو، لا يروح يشري السيارة ويخرع على جيرانو. معلم يا أستاذ. كيف كيف هنا طول تقطر علي هنا، هاي ديما مبلولة هذه، كان نقيسها بحاجة rien du tout، ال tuyau تاعو كامل فاز ديما الفوق، غير باه يخدم جهته برك ويزيد يتهم فيك، وفوق هذا كامل يعس فيك في الليل على 3 يعني نوض ينوض، نحل الباب يحل الباب، اروح اروح. شوف معلم هذا يحوسوا عليا انا الناس هذا. أستاذ لطيف لطف. هذه نزيد نشوفها.